نقدر نصبر على الشي اللي عم بيصير، حالة رح ترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. بدنا نحكي ما عم نقدر نصبر على الشي اللي عم بيصير، حالة رح ترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. المصاري هم الشعب، مصاري هم الناس، المصاري صارت تغير كل شي، كل شي من الاساس. الفقير صار وزير والوزير صار شحات. ايام bad ايام sad من كل شي استبداد، المشاكل ما بتنحل حل والفقر ما له حل والتشرد منا مل. سنة و20 و50 راح غني ودايما قول ما راح نطلع من واقعنا الحزين. بالعرض بالطول كافحت مشان الوصول، بس القدر ما وقف معي، يمكن القدر مشغول. على طول بتشعل ناري من كثرة افكاري، ما عاد في احلام، ما عاد ميزت النور من الظلام. يا حرام صدقني الحالة بتبكي، لانه عم بتعب وما عم يوصل حقي. ايام وشهور وسنين راح نضل نفس الروتين، عالجرح ملح كبسين وراح تسمع مقطع تاني من كسره اللي عم بيعاني. Black Raven يلا غني كرسي تاني. ما عم نقدر نصبر على الشي اللي عم بيصير، حالتنا بترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. بدنا نحكي ما عم نقدر نصبر على الشي اللي عم بيصير، حالتنا بترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. ما في ولا ليرة عم نلف نفس الدويرة، كل يوم نفس الأحلام، كل يوم نفس الأوهام، كل يوم من هالأيام عم فكر بالمصير. دون مصاري أي إنسان ما بيصير، ما بيصير. الأحلام عم تتهدم، الواقع عم يتغير، الحب عم يتدمر، الكلام ما عاد فسر، الحياة صارت أخطر، العقل ما عاد فكر إلا بالمصاري. كيف شلون أي طريقة لا تتدبر، العملة عم تتكلم، المصاري عم تتحكم، الغني عم يتكبر، الفقير عم يتألم، الموت عم يتجول، الأبواب عم تتسكر قدام كل فقير بيحاول يتقدم. راس ماله صغير ليفتح منه مشروع، ليساعد اهله يتخطى منه مرض الجوع. اللي مو وش المصاري بالحياة ارض البرجوع، على طول برجوع على طول برجوع. نحكي ما عم نقدر نصبر على الشي اللي عم بيصير، حالتنا بترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. بدنا نحكي ما عم نقدر نصبر على الشي اللي عم بيصير، حالتنا بترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. بدنا نحكي ما عم نقدر نسكت على الشي اللي عم بيصير، حالتنا بترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. بدنا نحكي ما عم نقدر نسكت على الشي اللي عم بيصير، حالتنا بترجع لورا وكل واحد منا فقير. شو هالعيشة شو هالعيشة راح ضل بعد 100 سنة فقير. Follow money لاجئين الراب.